شنو هذا؟ هذا تاع شوفها، شوف مليحة مليحه، شوف شوف. شنو هذه؟ مليحه. حتى نروك. ها. نخسر ن contrôler هنا، نشوف شنو اللي فيها. هذه خير، راك عارف ال festival تاع قدراج قرب. قدراج؟ تاع قدراج، ال festival اللي رايحين نديروه. ايه. واحد على بالك لازم يوجد لهم كاش حاجه. انا قلت خيرت هذا التصويره هذه، يمكنها عجبتني، زينة ياسر ياسر. قلت انا كي يدخلوا على البيرو يصدموا عليا هكذا، قابلتها لهم، خاطش هي مليحة تعجب ياسر. والله مليحه، عجبتك هذه؟ إيه. قلت انا نديروها، قلت نحطوه نستبركوا به شوية. ويجي هكذا صبركوا بهذه. ايه، مليح مليح، البركة مليح. نتفاهموا علوش يا اخي، تعرف نتحدث انا، نشتري الرسميات هذول يكونوا.